من ولاية غردايا، عمر شاب طموح ومبدع، مخترع بارع، اختار لنفسه هذا الاسم. من هذه الحجرة الصغيرة ينبع الإلهام والتحدي ونبذ المستحيل. ملي كنت صغير كنت نحب هاد الحوايج électronique والاختراع والابتكار. في كل مرة نخدم حاجة، مثلا تجي لي حاجة في بالي نسيي نخدمها، نحوس، ومن هاد الغرفة نريح، يجي الإلهام. حوايج فاسدين نحلهم وندي منهم les pièces نستعملهم في les projets. اختراعات عديدة صغيرة لكنها كبيرة ودقيقة، ممتعة ومذهلة. كما راكم تشوفوا، هاد ال chambre كامل نقدر نتحكم فيها كامل ب la voix، نعطي له الاوامر، مثلا عمر turn off light، turn off projector، turn on projector، turn on fan، turn off all of devices، عمر open the door، عمر close the door، open the door. وقادر هاد واش اسمو ال projet يتعمم على كل الدار. وكاين مثلا هاد la circuit نخدمها كامل انا، هاد ال schéma، و عندي بزاف اختراعات وابتكارات جد رائعة باش نشرفوا الجزائر ان شاء الله، لكن للاسف يوصل بي الحال باش نحلهم وندي منهم ال matériel باش نخدم به projet جديد. مواهب جزائرية شابة تريد التألق وصناعة اسم لها ولبلدها، ما إن خرجت من ظروفها الصعبة ووجدت الرعاية اللازمة.